artificial intelligence and virtual reality in space exploration. exploration, given by Wael Jamani, and he's an engineer in space and PhD, I guess. No, you can present yourself. اوكي دونك اسمي وائل الجمني انجينيور en aérospatial وعندي ماستر في البزنس انتليجنس. دونك حبيت اليوم نحكي لكم على دومين اللي نعرفهم. دونك نجم من انفيزيون بيناتهم. دونك نجم نقدم لكم حاجه اللي قاعدين يعملوا فيها توا جديده اللي قاعدين يعملوا فيها في سبيس اكسبلوريشن. Donc, c'est un aerospace engineering, also business intelligence student, amateur astronomer, and science communicator, and also the head of the astronomy department of the Tunisian Association Youth and Sciences. Well, as well, he participated in many aerospace and astronomical events in Tunisia, and also he was working in many international projects linked to aerospace and also to develop astronomy under the support of the IAU as well. So well, tonight we'll give us talk as a part of the Astro Talk project about artificial intelligence and virtual reality in space exploration. So I give you the talk. اوكي ميرسي ميسا. دونك عسلامة اللي قاعدين نتفرجوا فينا الكل. دونك اليوم باش نحكيو على الانتيليجنس ارتيفيسيال والفيرتوال رياليتي في سبيس اكسبلوريشن، كيفاش يستعملوا فيهم. دونك مي قبل ما نحكيو على الابليكاسيون تاعها في الاسباس خلينا نعرفوا لي دونك لي دومين هذيما. دونك نبداو بالانتيليجنس ارتيفيسيال. دونك سي كوا الانتيليجنس ارتيفيسيال؟ دونك هو دونك نجم نعرفوه با اون ماشين اللي عندها نجم تكون عندها انتيليجنس ارتيفيسيال كان ما تنجم تعطيها دي داتا، تنجم وبعد ما تعطيها لي داتا هي زعما تستعمل لي داتا هذيكم باش تنجم تعمل تاسك معينه. دونك ما نجموا نقولوا ماشين عندها انتيليجنس ارتيفيسيال كي نقولوا ماشين معينه، نجم يكون اورديناتور، نجم يكون اي حاجه كان ما تكون تاخذ لي داتا هذيكم. دونك اي دوني برشا لي دوني، ولي دوني هذيكم تحولهم لتاش معينه باش لحاجتك بها انت باش تعملها. دونك الحكايه بدات عام 1956 par John McCarthy. Donc اللي هي صارت في كونفرنس اسمها دارتموث كونفرنس، واللي حضروا فيها بليزيور سيانتيفيك ودي انجينيور من العالم الكل. دونك تعرفت الكونسيبت هذاك حاجتين، لازم يكون عندها حاجتين باش تكون عندها انتيليجنس ارتيفيسيال، لازم تكون عندها برشا دي داتا، ولازم يكون عندك كمبيوتر قوي. دونك ينجم يعمل نمبر كبير نتاع كومبيوتيشنز. اللي الشيء هذاك ما كانش موجود وقتها. عام 1970 جاء ان شيرشور في الاميتي اسمه مارفين مينسكي، قال حكايه حول على الاخر. قال قال بعد 3 سنين من 1970 دونك 1973 باش يكون عندنا دي ماشين اللي نجموا يخموا كيما ليتر. وطلعت الحكايه فاشله على الاخر، خاطر في الوقت هذاك ما كانش فما دي كمبيوترز اللي ينجموا يعملوا دي كومبيوتيشن نمبر تاع كومبيوتيشنز كبير في الوقت هذاك. كي ناخذوا اكزامبل مثلا في ترانزستور مثلا، ينجم في الوا دومور يقول انه في نجموا نحطوا نعملوا ان دوبلومون للنومبر تاع ترانزستور في اسباس واحد كل عامين. دونك ابارتير من 1956 لي انجينيور كل عامين النومبر تاع لي ترانزستور يعملوا دوبلومون تاع النمبر نتاعو. دونك كل مره السي بي يو دونك البروسيسور ينجم تحط فيه اكثر نمبر تاع ترانزستور، دونك ينجم يعمل اكثر نمبر تاع كومبيوتيشنز. هذا المورز لو. في اول ايفون تعمل ينجم يبرفورمي 400 مليون دوبيراسيون بار سكوند، الوغ كو الايفون الجديد ايفون اكس ينجم يبرفورمي 600 مليار اوبيراسيون بار سكوند. هذايا 8000 المره الايفون الاوريجينال. دونك صار تقدم كبير في النمبر تاع كومبيوتيشنز. وهذايا ومع هذايا في 2005 صارت بويسكو صار تقدم كبير في النمبر دو كومبيوتيشنز. دونك لي زورديناتور نتاعنا ولاو قويين اسي فور باش ينجموا يخدموا انتيليجنس ارتيفيسيال. هذايا صارت اول ريفوليسيون في الانتيليجنس ارتيفيسيال.
بعد اما ما يكفيش باش تنجم يكون عندك جوست اورديناتور اسي فور باش ينجم يعمل نومبر دو كومبيوتيشنز، لازمك تزيد نومبر كبير دي داتا. ولهنا جات السوشيال ميديا ريفولوشن اللي صارت معاه زاده سيكند اي اي ريفولوشن. باغ اكزومبل كل ما انت استوروا رواحكم، كل ما تابلودي فوتو على الفيسبوك، ولا كل ما تكليكي على اللين، ولا كل ما تهبط بوست بهاشتاج، ولا كل ما تهبط بوست من غير هاشتاج، ولا كل ما تبارتاجي ميمز، ولا كل ما تعرف في دي كومونتير، بريسك كل شيء على الانترنت il va générer des data. دونك مثلا دي ستارت اب كيما انستغرام كيما فيسبوك توا قاعدين يستعملوا في لي داتا هذيكم باش ينجموا يعلموا لي زالغوريثم تاع الانتيليجنس ارتيفيسيال نتاعهم. باغ اكزومبل في انستغرام انت كيف تقعد تشوف في لي فوتو، هو فما الغوريثم الانتيليجنس ارتيفيسيال يحاول يحلل النوعيه تاع التصاور اللي تشوفهم انت، ويعطيك دي بوبليسيتي على حسب النوعيه تاع التصاور اللي قاعد تلوج عليهم انت. كيف كيف في فيسبوك. دونك بريسك توا نلقاوها في برشا حاجات، تلقاها في اليكسا مثلا، تلقاها في اوكي جوجل. دونك نجم في تليفونك توا تحل اوكي جوجل، تهبط ابليكاسيون اوكي جوجل، تسالها اي سؤال وتنجم تجاوبك عليه. باهي مي لوبجيكتيف الصحيح نتاع الاي اي انه الماشين تنجم تتعلم كيفاش تنجم تعمل لي تاش ما خير منها. دونك هذا شنو حاجتنا بالله شنو باش تعملوا. دونك كيما ليتر هيومان اللي كيف ما يتولد ما كانش يعرف ياكل وحده، ما كانش يعرف يقرا وحده، ما كانش يعرف يتكلم وحده. دونك هذا كل تعلمهم بشويه بشويه. دونك لي كمبيوتر ساينتست خموا قالوا كيفاش نجموا نابليكيو الحاجه هذه على الماشين، يعني كيما في لي زيتر هيومان كيفاش نجموا نابليكيوها على الماشين. دونك حاولوا يديفلوبيو دي سوليسيون باش ينجموا يعلموا لي كمبيوترز نتاعهم. وهنا تجي الماشين ليرنينغ. الماشين ليرنينغ هي عباره على معناها سو كلاس نتاع انتيليجنس ارتيفيسيال، هي عطيها نمبر كبير نتاع داتا باش تنجم تريني الالغوريثم نتاعك. الالغوريثم نتاعك ياخذ الداتا هذيكم، ومن بعد سويفون لي داتا هذيكم il fait des prédictions، ومن بعد يعطيك الموديل اللي حاجتك به ولا التاش اللي حاجتك بها. في الماشين ليرنينغ عندنا 3 تيب برينسيبال، مي احنا في الحقيقه عندنا 14 تيب، مي مش نجم نحكيو عليهم الكل اليوم، باش نحكيو على 3 كهو برينسيبال. اول تيب اسمه reinforcement learning. reinforcement learning definition officielle تقول لك the process of learning in an environment through feedback from an AI's behavior. اش معناها الكلمه هذا؟ باهي ناخذوا اكزامبل حي. بيبي كي باش يتعلم يمشي، باش يبدا يحاول انه يقف على ساقيه باش يتعثر يتيح، وبعد يحاول يقف مره اخرى ويتيح كيف وهكذا دوالك. دونك نفس البرانسيب في الرينفورسمنت ليرنينغ. الرينفورسمنت ليرنينغ تعطيه نمبر كبير تاع داتا، هو ياخذ لي داتا هذيكم يعوم بحر وحده. دونك يحاول يبرفورمي لي تاسك هذيكم كل مره بافيكاسيتي ما خير حتى اللي نجم يتعلمها بارفيتمون. التيب الثاني اسمه unsupervised learning. unsupervised learning انه تعطيه دي داتا تعلمه، ما تحددلوش شنو لي كلاس نتاع داتا هذيك. مثلا تنجم تعطيه دونك جوست نجم نصور لكم كيلكو اكزامبل هنا. دونك ناخذ باغ اكزامبل مرأة وكلاس اسمه كلاس مرأة وكلاس راجل. دونك كل واحد فيهم عنده وزن وعنده الطول نتاعو. دونك انت باش تعطيه لي داتا هذيكم من غير ما تحدد له اسكو الطول والوزن هذاك نتاع انا راجل ولا نتاع انا امراه. دونك الالغوريثم نتاع الانسوبرفايزد ليرنينغ باش ياخذ لي داتا هذيكم الكل، باش ينظمهم في عمليه اسمها كلاسترينغ. دونك باش يحاول كيما قاعدين تشوفوا في الجراف هذايا. دونك جوست جو هايلايت دونك نجموا لهنا. دونك فما بارتي كيما نقولوا كلاستر كامل
معناها فئه معينه عنده الطول نتاعو هيت ويت معين وفما فئه انت باش تعطيه لي داتا هذيكم مي من غير ما تحدد له نستنتجوا انه اسكو طول الوزن هذاك نتاع انا راجل ولا نتاع انا امراه نساء والبارتي هذا دونك الالغوريثم نتاع السوبرفايزد ليرنينغ باش ياخذ لي داتا هذيك الكل من غير ما تنظم انت شنو هي الكلاس نتاعك مي كي نحبوا نعطيو دي كلاس معينين وهو ينظمهم لهنا نوليو نحكيو على سوبرفايزد ليرنينغ واللي هو خير من زوز اللي كنت نحكي عليهم تو. سوبرفايزد ليرنينغ هو انه تعطيه دي داتا وتعطيه لي لابيل معناها تعطيه دي كلاس اللي هو باش ينظمهم وكل مره تترينيه ايش معناها تعطيه مثلا الداتا نتاع باش ولا نتاع ماملز ولا نتاع ريبتايلز وهو باش يحاول هو باش تقسمهم له انت انا هو اللي يمشي في الماملز وانا اللي باش يمشي في الريبتايلز. ومن بعد باش تجي دور الاي اي اللي باش تعطيه حاجه اللي باش تجي حاجه انت ما عطيتهالوش من الاول في لي داتا نتاعك وهو باش يحاول يقسمها. دونك هو سويفون لي داتا اللي ديجا خذاهم اللي قسم بهم لي ماملز وريبتايلز هو باش يحاول يحط مثلا القطوسه هذيك باش يحطها في الماملز دونك باش يجيبها صحيحه. مي الطريقه هذه وحدها ما تكفيش معناتها ينجم الاي اي ما يكونش اسي بيرفورمون ما ينجمش يجيب لك 99% مثلا. لهنا يجي دور النيورال نتوركس. نيورال نتوركس هو كونسيبت انه لي كمبيوتر ساينتست يحبوا يربطوا الطريقه اللي يخمم بها الانسان بالطريقه اللي بالانفورماسيون اللي تتعدى في وسط الاورديناتور. دونك الطريقه اللي يخمم بها الانسان هو تو سامبلومون ميساج نيرفو كيفاش يتعدى في بينات لي نورون في كل نورون عنده كما نقولوا سيل بادي عنده دندريت وعنده سينابس وعنده السينابس اللي يربط بينات لي نورون بلوتو عنده السينابس اللي هو الاسباس هذايا هو الاسباس هذايا واللي يتعدى فيه الكورون الكتريك وفما لاكسون اللي باش يتعدى فيه الكورون الكتريك دونك باش يتعدى فيه الميساج نيرفو حتى اللي العبد هذاك يعمل تاش معينه. نفس الكونسيبت حبوا يعملوه على الاورديناتور. دونك كيفاش دونك باغ اكزومبل فما artificial neural network. دونك artificial neural network باش يخدم نفس الطريقه نتاع الطريقه اللي يخدم بها الانسان. الارتيفيشال نيورال نتورك هذيك باش تعدى فيه الكورون الكتريك وباش ينجم يعمل التاش نتاعو. باهي نعطيكم اكزامبل هنا. دونك باغ اكزومبل باش تعطي دي داتا باش تعطي مثلا ناخذ الاكزامبل تاع الحيوانات تاع الريبتايلز وتاع الماملز. دونك باش تعطيهم كل مره دي دوني. هو الالغوريثم هذاك باش ياخذ لي دوني هذاكم باش يصنفهم كل مره يصنف في خانه ومن بعد باش يعطي حاجتين. ويت هو الكورون الكتريك اللي تعدى بين ترانزستور وترانزستور اللي حكيت لكم عليهم بكري والبايز هو السو. يعني انا كي باش نعطيه مثلا دوني على قطوسه هو القطوسه هذيك باش يعطيها شنو كي عطيتو انا الداتا هذيكم شنو الغروندور اللي يخفيها. دونك قداش مثلا نسبه الكورون الكتريك اللي يخفيها على الدوني هذيك بالضبط هو باش يستوكيها. دونك كي باش تجي حاجه اخرى دونك باش يعمل السوم نتاعو. دونك جايلك دونك باش يعمل السوم نتاعو لهنا بينات الويت وبينات الكورون الكتريك اللي يتعدى بين انبوت معينه وهذا انبوت اخرى. دونك الكورون الكتريك باش يتعدى من الانبوت داتا اللي عطيتها له انت من الاول دونك والسوي نتاع لوبجي هذاك. دونك باش يعمل السوم نتاعو باش يعطيه ريزولتا. دونك كانوا اوبجي معين دونك باش يكون اكثر من البايس اللي هو السوي. دونك حاجه عاديه بيسكو دونك كي تجمع هذه مع هذه باش تجي اكثر. دونك باش تجي في السينيال هذايا دونك باش يعرفها اللي هي باش الحاجه هذيك باش يستوكيها وباش يولي كي تجي حاجه اخرى عندها نفس السوي والا اكثر باش يستوكيها في البارتي دي. ناخذ اكزامبل اسهل برشا. ناخذ اكزامبل مثلث ومربع. دونك الانبوت 1 هي تبع المثلث الانبوت مثلا 2 باغ اكزامبل تبع المربع. دونك الانبوت 1
باش تجيه عندك ان سينيال فيه ويت معين وفيه سوي معين، دونك تبع المثلث هذاك، وكيف كيف المربع عنده سوي معين وعنده ويت معين. كيف تجيني اوبجي كي نعطيه مثلا هو كيفاش نجم يعرف انا هو مثلث وانا هو مربع؟ كي باش تعطيه توري له انت تصوير، هو باش يعرف كي باش يشوف اسكو اكثر من السوي ولا اقل. دونك نجم تكون اوفر من الحكايه هذه خاطر فيها ايكواسيون وكل شيء، ما نجم نبسطها بجراف. دونك البارتي هذه البارتي اللي فوق الجراف هذا هي الحاجه اللي تمثل اول اوبجي خذيه. دونك باغ اكزومبل تعطيه مثلث، دونك هو باش يستوكي لي دوني نتاع المثلث هذاك والسوي نتاعو اللي فوق الجراف، وباش يحطها فوق باش انت تنجم تمثلها فوق الجراف هذا. بار كونتر المربع باش يكون تحت الجراف هذا. دونك بالطريقه هذه كان نجم يعرف انه هو مثلث وانه هو مربع. باهي زينا ما حكينا على الانتيليجنس ارتيفيسيال، توا خلينا نحكيو على الابليكاسيون تاعها في الاسباس. باهي اول ابليكاسيون في الارث اوبزرفيشن. دونك باغ اكزومبل تنجم ديتيكتي لي انسوندي، تنجم ديتيكتي لي فولكانيك ايرابشنز، تنجم ديتيكتي لي فورست فايرز اتسيتيرا. دونك الالغوريثم تاع الماشين ليرنينغ باش ياخذ ديفيرون بليزيور ايماج باش ابارتير من لي داتا تاع لي ايماج هذيكم باش يعطي ديسيزيون. دونك مي فما طريقه مخيط. دونك باغ اكزومبل ناخذوا هيومن اسمه علي يحب ساتيليت هذيك اسمها اي بالقسم باش ديتيكتي لي انسوندي. دونك فما طريقه مخير انه نجموا نخليو بليزيور اي يكومونيكيو مع بعضهم، دونك بليزيور سبيس كرافت. دونك اي بالقسم باش تبعث سينيال دونك الارث ستيشن اللي هي كيف فيها ماشين ليرنينغ الجوريثم باش تبعث سينيال لساتيليت اخرى اسمها اي علي اللي هي احسن تنجم تاخذ الايماج باحسن ريزولوشن. دونك ينجموا يكومونيكيو مع بعضهم وينجموا يبعثوا دي ميساج مع بعضهم باش تصير عمليه الانقاذ تاع لي زانسوندي ولا من فولكان كيرابشنز اتسيتيرا. دونك هذا بروجي عملوه في جي بي ال في نازا، بداوها عام 2008 وتوا ما عادش خاطر الفيول ما عادش وفيرهم، مي قاعدين يقابض في دي سوليسيون ميم خير حتى من السوليسيون هذه. فما une autre application في la détection des astéroïdes G-croiseur. Les astéroïdes اللي نجموا في نهار من النهارات يصدموا في التاريخ. دونك باغ اكزومبل هذايا الاوربيت نتاع التاريخ، وهذوما لي زوربيت نتاع لي زاستيرويد اللي ديجا كيما قاعدين نشوفوا الكروز مع الاوربيت نتاعنا. دونك ينجموا نهار من النهارات جينا استيرويد. نعرف اللي الحكايه هذايا دونك امبروبابل برشا، مي توا بالماشين ليرنينغ الجوريثم تاعنا نجموا نديتكتيو لي زاستيرويد هذيكم بافيكاسيتي ما خير، ونجموا نطلعوا التراجيكتوار نتاعهم دو تيل فاسون انه نعرفوا وقتاش تنجم تجينا وقتاش تنجم اقرب استيرويد ينجم يجينا ولا ينجم يشكل خطر علينا. فما ابليكاسيون اخرى في لا ريشيرش دو لا في في السيستم سولير. دونك مثلا ناخذوا اوروبا اللي هو ساتيليت نتاع جوبيتر. اوبس باهي فوالا. باهي ساتيليت نتاع جوبيتر هذه اوروبا فيها اللي نعرفوه كيما الهايبوثيرمال زونز معناها في لي زوسيون نتاعو اللي تنجم تكون فيه السلفور واللي نجم يكون انديس نتاع بريزونس دو لا في، دونك دو في ميكرو اورغانيك. دونك نجموا باللي اي نبعثوا une sorte de submarine. دونك نبعثوا une sonde من الاول اللي في وسطها une submarine اللي فيها ماشين ليرنينغ الجوريثم، واللي تنجم السبمارين هذيك تحفر في السول بتاع اوروبا كما قاعدين نشوفوا. كما قاعدين نشوفوا هنا
دونك تحفر في السول في السول نتاع اوروبا وتشوف اسكو فما دي زانديس دي سلفور ولا لا. ديجا قاعدين توا يجربوا فيها في اونتاركتيك، دونك في بلاصه بارده على الاخر كي معناها ميليو مش سيميلير برشا اما اقرب مليو ينجم يكون سيميلير في اوروبا معناها، واللي فيه ديجا هايبوثيرمال زونز اللي فيهم نجم يكون اللي فيهم ديجا سلفور. وبطريقه هذيك قاعدين علاش قاعدين يخدموا فيها في البلاصه هذيك بالذات؟ على خاطر قاعدين يجينير دي داتا. دونك كل ما يمشي السبمارين للبلاصه هذيك يجينير دي داتا. دونك احنا دونك السوند اللي باش يبعثوه والسبمارين اللي باش تهبط تحفر اللوطه هي ديجا يكون عندها او موان دونك دي داتا كافيين باش تنجم البريدي اسكو فما اكزيستونس دو لا في في اوروبا ولا لا. دونك فما نوتر ديجا اكزامبل صار ديجا و دونك في كيبلر. دونك كيبلر 90 اي كيبلر 90 جي اللي هما دو بلانيت اكسترا سولير. دونك كيبلر 90 اي كيبلر 90 جي اكتشفوهم بالانتيليجنس ارتيفيسيال. دونك شنو يعملوا بالأول؟ دونك خذوا لي داتا نتاع كيبلر الكل صبوهم في ماشين ليرنينغ الجوريثم. دونك لي دو بلانيت هذيكم بالترانزيت، ميثود اسمها ترانزيت. اش معناها؟ يعني كي تتعدى بلانيت من قدام ليتوال هذايا. دونك عندنا من الاول ايتوال على لوحه كانت عندها اللومينوزيتي هذه، كي تعديت ايتوال بلانيت قدامها طاحت اللومينوزيتي خاطر البلانيت هذيك قاعده تغطي شويه على الايتوال هذيك. دونك الميثود هذه اللي اسمها ترانزيت اكتشفوا بها لي دو بلانيت هذيكم. دونك شنو عملوا؟ خذوا توت لي بلانيت لي بلانيت لي زيكزو بلانيت اللي اكتشفوهم بالطريقه هذه بالترانزيت. دونك خذوا لي داتا هذيكم صبوهم في الماشين ليرنينغ الجوريثم نتاعهم وحابوا يشوفوا اسكو قديش النسبه نتاع فولس بوزيتيف، يعني ينجم يكون فما سينيال موش بلانيت. دونك النسبه نتاع الافيكاسيتي نتاع اكتشاف البلانيت هذيك. دونك والالغوريثم مشى بنسبه 99% معناها افيكاس على الاخر. دونك فما حاجه اخرى انه خير من كان قارنوه بليتر هيومان كي باش يحاول يديتكتي الاكزوبلانيت هذيكم. هذوما دو بلانيت كيما نقولوا ورا بعضهم. دونك دو تيل فاسون انه كي باش ديتكتي واحده الاخرى باش نجم تغطي عليها. دونك باش تلقى ديفيكولتي كبيره باش نجم ديتكتيهم معناها باللي ميثود تراديسيونيل. دونك الماشين ليرنينغ الجوريثم هذاك باللي داتا اللي خذاهم بريسيدامون باللي بلانيت اللي اكتشفوهم قبل ينجم يعمل دي بريديكسيون خير برشا من الميثود تراديسيونيل اللي عندنا. ناخذ مثلا اللي جاي في الانترستيلر اكسبلوريشن. باهي نعرفوا اللي ديجا اعلنوا عليها في 2018 انه باش يبعثوا نانو سوند البروكسيما سنتوري او اقرب ايتوال لنا اللي تبعد علينا 4.22 اني لوميير. دونك لوميير اللي اكثر اسرع حاجه في اليونيفير توا نعرفوه ينجم يوصل لها في 4 سنين. دونك باش تبعث سبيس بروب عادي امبوسيبل تنجم تخلط معناها. دونك باش يبعثوا نانو سوند بروبولسي باللازير دونك باللي فوتون. دونك نانو سوند هذايا كي تصير لا بروبولسيون بالفوتون باش تولي تجري فيتيس كما نقولوا 25% à 30% la vitesse de la lumière. دونك نجم توصل في الزون نتاع 20 سنه 30 سنه. دونك سو كي تري بيان معناها بارابور لي مويان اللي عندنا تاع. باهي اما فما مشكله لهنا انه الديستانس البعاد على الاخر كي باش تبعد علينا برشا صعيب باش نجمو نكومونيكيو معاها. وحتى كي باش نكومونيكيو معاها اسرع ميثود اللي هي الضوء باش نكومونيكيو معاها بالضوء مثلا الميساج باش يوصلنا بعد 4 سنين
وبعد هي باش ترجعنا تقول لي وصلت لي ميساج بعد 8 سنين ونص. دونك سي با براتيك. دونك الحل انه نحطوا بليزيور سبيس كرافت دونك انتغري فيهم لي الغوريثم ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال يكومونيكيو مع بعضهم، يحاولوا يديتكتيو اي حاجه اي اوبستاكل في ثنيتهم ويبعدوا عليهم ايتترا. والا كان واحده منهم تحت قمطان ولا طاح فيها حاجه نلقاو باش نكملوا معنا. دونك هذا اكزامبل نتاع نانو سوند فيها سولار سيل اللي هو هذا. دونك وباش تير لها بروبولسيون باللازر كما قاعدين نشوفوا في الفيديو هذا. دونك يعني باش تير البروبولسيون مش سونت تنجم تمشي في فيتيس قويه. باهي لهنا حكينا على اي ودورها في السبيس اكسبلوريشن وكيفاش قاعدين يخدموا فيها تو. دونك تو نحكيو على الفي ار. باهي تو احنا لي شيرشور اون جيولوجي يعرفوا المشكله هذه انه ينجموا يخدموا بلو معناها بطريقه اكثر افيكاس كان باش يخرجوا سور تيران. معناها اكثر حاجه تنجم تخليهم يخدموا بطريقه افيكاس انهم يخرجوا سور تيران. دونك المشكله انه ما نجموش يعملوها مع مارس الحكايه هذه بور المومون. دونك شنو هي الحلول اللي نجموا نوفروهم باش لي شيرشور اون جيولوجي ينجموا يخدموا معناها كاينهم قاعدين ماشيين في سور تيران. دونك تنجم توفر لهم سكون ابيل فيرتوال رياليتي اللي باش نحكيو عليها توا. سمعوك باهي باش نبسط لكم الكونسيبت تاع الفيرتوال رياليتي بطريقه سهله على الاخر. دونك ايماجيني انه ينجم ان سيانتيفيك بالفيرتوال رياليتي فيرتوالمون يحط روحه في وسط سيلول ولا يحط روحه في وسط جيت انجن ولا يحط دونك الكونسيبت هذا يسمى جودز فيو في الفي ار. دونك هذايا التصوير اللي قاعدين تشوف فيها قدامكم هي دونك ايماج 360. ايماج 360 هي حاجه تراديسيونيل معناها بارابور للفي ار. المشكله نتاع ليماج 360 انك مثلا تنجمش تعطيك لي ريليف بارفيتمون. مثلا الخط هذا اللي قاعدين نشوفوا فيه معناها الكيرف هذا هو في الحقيقه ستريت لاين، في الحقيقه خط مستوي معناها. دونك ليماج 360 تنجم تعطيك فكره غالطه على لي ريليف مثلا نتاع مارس. دونك شنو نجموا نعملوا باغ اكزومبل هذايا بروتوتيب قاعدين يديفلوبيو فيه في الجي بي ال في النازا. دونك بالاوكوليس ريفت اللي هي في المتناول تاعنا الكل نجموا نشريوها. هذا كابتور دو موفمون. دونك قاعدين يحاولوا يسيموليو في الانفيرونمون تاع مارس. دونك هذا جوست بروتوتيب بعد باش نحكي لكم كيفاش حسنوه. دونك الطريقه هذه تنجم تعطينا لي ريليف بطريقه مخيه. باغ اكزومبل في الجراف هذايا لي سيانتيفيك اللي كانوا يستعملوا في لي ماب العاديين تراديسيونيل نتاعنا. دونك قاعدين معناها ياخذوا في معناها قاعدين يستنتجوا في لي ديستانس مثلا بين لي زوبجي وقاعدين يستنتجوا في لي ريليف في لي زونغل مثلا نتاع لي ريليف بطريقه مخيه بطريقه بلوز افيكاس. دونك كي تشوف انت بالماب العاديه نجمش تطلع بطريقه بارفيت. دونك هذايا كيف هذايا لي ريليف بطريقه تراديسيونيل وهذايا الريليف بعد ما استعملوا الاميرسيف سيستم اللي هو الفي ار. دونك بالنسبه للفي ار فما نوعين. فما الاوغمونتد رياليتي اللي قاعدين نشوفوا فيها تو باغ اكزومبل
دونك نوري لونفيرومون اللي انا ديجا فيه وندخل فيه دي بارامتر جدد كيما اللي قاعدين نشوف فيهم هنا. دونك هذا لونفيرومون نتاعك العادي وهذا لي بارامتر جدد اللي نجم دخلهم في لونفيرومون نتاعك. باغ اكزومبل فما في جوجل لانسز كيف موجوده منها قاعدين يخدموا فيها. تنجموا ديجا تشريوها موجوده في كل بلاصه معناها بريسك كاين في تونس. باهي هذايا الريزولتا نتاع البروتوتيب اي ار اللي عملوه اوغمونتد رياليتي معناها ان انفيرومون اللي انت فيه اللي هو البي سي والطاوله والانفيرومون فيرتويال اللي هو مارس. دونك الطريقه هذايا ينجم ان شيرشور جيولوجي ينجم يخدم بطريقه خير ينجم يحس روحه اللي هو في وسط الانفيرومون هذاك ينجم يطلع لي دوني بطريقه افيكاس اكثر اتسيتيرا. دونك عندنا حكينا توا على الاي ار باش نحكيو توا على الفيرتشوال رياليتي. الفيرتشوال رياليتي هي عكس الاوغمونتد رياليتي، هي جوست تحط روحك كومبليتمون في انفيرومون فيرتويال معناها من غير ما تحط روحك فما حتى علاقه بالانفيرومون ريال. كما قاعدين نشوفوا هنا دونك il est complètement immersif في environnement virtuel. دونك موجوده في لي جو موجوده في plusieurs applications. ديجا تنجموا تهبطوا ابليكاسيون اسمها فيرتوال مارس تنجموا تحط الكاسك نتاعك وتنجم تتفرج في لي ريليف نتاعها. بالنسبه للفي ار كيفاش نجم تخدمها معناها كسيونتيفيك ولا كعبد عادي؟ فما حاجتين، فما كوتي انجينيرينغ اند ديزاين دونك كيفاش نجم باش تخدم تراجيكتوار اون 3 دي. دونك فما ديجا دي لوجيسيال قاعدين موجودين كيما كوسموغرافيا وكيما ميستيك. دونك هي بارتي ديزاين وعندك الفيجواليزيشن اند ريكونستراكشن. دونك بعد ما تخدم الديزاين نجم تفيجواليزيها وتعمل ريكونستركسيون. دونك لهنا يولي عندنا ماب كيما اللي ماب القدم اللي عندنا في مارس اما اون 3 دي وباكثر دقه معناها. نعطيكم اكزامبل على تراجيكتوري ديزاين مثلا كيفاش نجموا نفيزواليزيو سبيس كرافت تراجيكتوار نتاع سبيس كرافت تاع سوند ولا ساتيليت دونك في 3 دي في انفيرومون فيرتويال. باغ اكزومبل هنا في اللابوراتوار تاع الجي بي ال في ناسا دونك كيما قاعدين نشوفوا قاعد يتستي في التراجيكتوار حسب الموديل اللي عملوا موديل اوريجينال دوريجين ولهنا باش يحاول يموديفي كيلكو بوين. دونك لي بوين هذه ما كيما قاعدين نشوفوا هنا اسمها دلتا في اللي هي كيف يوصل البوين هذاك السبيس كرافت باش يعمل شانجمون دو فيتيس. دونك هو باش يحاول ينقص في دلتا في لو ماكسيموم بوسيبل اي دونك باش يتبدل معها لي بارامتر اوربيتال نتاع السبيس كرافت هذاك. دونك ينجم بالطريقه هذه يحسن حتى في لي بارامتر اوربيتال نتاعو. بالطريقه هذيك ينجم يحسن حتى في البيرفورمانس نتاع لي فيزين بعد كي يطلعوا ولا كي باش يبدل التراجيكتوار نتاعهم اتسيتيرا. توا what if we combine AI and VR؟ توا حكينا على AI حكينا على الفي ار. اسكو شنو ينجم يصير كان نعمل لهم كومبينيشن معناها؟ دونك كي نعمل لهم كومبينيشن تنجم تولي لي روفرز وينجم يكومونيكيو مع بعضهم. تنجم تولي عندك معناها عندك انفيرومون فيرتويال معاها اللي باش تنتقلي في الروبو هذاك وباش
تخليها عندك انت وعندك معها الالغوريثم تاع ماشين ليرنينغ اللي باش تصبوا باش تنتجريه في الروبو هذاك. دونك مع بعضهم ينجموا يعملوا لنا بليزيور روبو يكومونيكيو مع بعضهم، ينجموا حتى يهبطوا يعملوا دي ديكوفيرت في الكيف في الكهوف نتاع مارس، بيسكو احنا توا ما نجموش نبعثوا روبو نتاعنا في الكاف على خاطر واللي ما عادش نجموا نكومونيكيو معاهم. وإن فوا بعثناه للكاف صاي معناها بالروبو كيف تبعث كيوريوزيتي توا في كاف دونك باش يموت معناها خاطر باش تفقد الكوميونيكاسيون معاه جمله. دونك الحل انه نعملوا بليزيور روبو روفر ينجموا يكومونيكيو مع بعضهم، و دونك تنجم تترينيه في التير ديجا معناها تدخلوا في بليزيور كاف وتعلموا كيفاش يخرج منهم باللي داتا هذاكم، ينجم من بعد يستثمر لي داتا هذاكم باش كيف يدخل في الكاف معين مثلا في مارس ينجم يخرج منه. دونك اون كونكلوزيون الاميرجنت تكنولوجيز اللي موجودين كيما الفي ار وكيما الاي اي هما ديجا قاعدين يخدموا بهم توا موجودين وقاعدين يحاولوا to solve many problems في space exploration ديجا. واللي حكيت عليه هنا توا ديجا جوست ريبريزونت اون بيت فراكسيون من اللي موجود. دونك بالايمرجنت تكنولوجي مثلا ما حكيتش على كوانتم كمبيوتر اكسترا اكسترا. دونك ايمرجنت تكنولوجي زاده كريتيكال بالنسبه للفيوتشر ميشنز باش نجموا نحسنوا فيهم ويكون عندنا بيرفورمانت اكثر. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون. نعطيك الكلمه ميس. Merci Wael à la présentation, c'était vraiment très intéressant. Donc, si on a des questions pour Wael. باهي انا عندي كيستيون. مرحبا. باهي وائل توا عطيت انت اكزامبل قبيله قلت نجموا نعملوا عسلامة شمس. اهلا. نجموا نعملوا لا بريديكسيون نتاع معناها نشوفوا هكا لي زوربيت نتاع لي استيرويد ونشوفوا بالك شي باش تصير كوليزيون بيناتنا نحن الاستيرويد. تو كان تتطور الاي اي اسكو نجموا نعملوا ماب كامله فيها الاستيرويد الكل رغم اللي هما دي مليار في السيستم سولير نتاعنا ولا صعيب شوي؟ باهي هذيك تنجم تخدمها بتكنيك ما حكيتش عليها انا اليوم خاطر باش نقول ساعتين ولا نحكي. دونك اسمها نيورومورفيك كومبيوتيشن. باهي نيورومورفيك كومبيوتيشن هي هي حاجه افونسي على الاخر من الاي اي، معناها خير من الماشين ليرنينغ وخير من ديجا من نيورال نتوركس خير من ديب ليرنينغ اتسيتيرا، معناها حاجه متطوره على الاخر. مي المشكله تاعها انه لي داتا اللي باش تصبهم لها مش نتاع اورينتور عادي باش تعملوا معناها، ومش نتاع مش حتى نتاع سوبر كمبيوتر. ديجا الميثود هذايا ما تمشيش بالطريقه تراديسيونيل نتاع جوست ترانزستور تعطي 0 ولا 1، ديجا تمشي بالكوانتم كمبيوترز اللي ديجا انت تعرفها معناها. إجابة مقنعة عجبتني. Donc, s'il y en a d'autres questions. J'en ai peut-être une petite question concernant machine learning. Bien sûr. Si tu veux utiliser le machine learning sur les données qui sont généralement très peu, genre, t'as vraiment un nombre de données très faible et tu veux appliquer le machine learning, est-ce qu'il y a une méthode pour créer genre un dataset ou élargir ton dataset selon tes données que tu as? Oui, en fait, il y a deux trucs qu'on peut utiliser pour construire un modèle de machine learning. Donc, tout d'abord, il faut plusieurs data qu'on doit les prendre, donc on doit les générer. Donc, que ce soit vous pouvez les acheter ou bien vous pouvez les prendre comme étant open source. Donc, vous pouvez trouver comme open source. Et puis, vous construisez le modèle. Donc, on a donc un logiciel très performant qui est TensorFlow.
Et le langage informatique de programmation qu'on peut utiliser, c'est Python. Donc, c'est très pratique et il y a déjà des cours en ligne qui décrivent ça. Je ne sais pas si tu as bien compris ma question. La question, c'était en fait, si tu as un dataset, moi j'ai par exemple mes données personnelles, des observations astronomiques que j'ai fait, ça fait longtemps, et je veux appliquer par exemple un machine learning pour générer, mais j'ai un problème que j'ai pas suffisamment des données. Parce que parfois, par exemple, si tu veux utiliser CNN, je sais pas, il te faut beaucoup de données. Oui. Moi, j'ai peu de données. Est-ce qu'il y a une façon de générer des données à partir des données que j'ai et d'utiliser machine learning? Oui, je comprends ton problème. Alors, c'est un problème parce que il faut beaucoup de données. Sinon, la précision de votre modèle de machine learning que tu vas construire ne va pas être efficace. Donc c'est forcément tu dois générer plusieurs. Donc il faut prendre plus de données que vous avez déjà. Est-ce que je peux juste faire un petit commentaire? Bon, vu la question de Hamza, ça dépend vraiment de tes données. Ce sont des images, c'est vraiment facile de faire générer d'autres exemplaires de votre donnée en faisant juste des flaps de l'image ou bien des rotations d'un angle θ, on ne sait jamais. Vous pouvez générer des RGB, etc. Donc, en image, c'est facile, oui. Ouais, on a pas mal de trucs pour faire le data augmentation. C'est vraiment tout au long un chapitre qu'on peut faire. Je sais pas, j'avais un papier qui a fait d'autres trucs que data augmentation, et vraiment j'ai oublié. Mais si au lieu de faire des data augmentation normales, c'est-à-dire de faire des flip-flaps de l'image, ce qu'on fait, c'est qu'on fait toute une translation, ou bien une rotation par rapport à un variable donné. Bon, pour notre cas, c'est que on parle des particules dans mon domaine. C'est quand on fait des rotations dans l'espace de la collision par rapport à une particule donnée. Donc, je prends la particule X et je fais toute la translation ou bien une rotation par rapport à cette particule. Donc, j'ai un autre dataset. Encore, je le fais par l'autre particule. Donc, j'ai un autre dataset qui sont totalement différents. Et donc, je peux faire mini rotation que je peux faire. Et après, j'ai un dataset qui est trop grand. Je peux faire mon training normal. Oui, mais juste une remarque, ce type de data augmentation, tu peux pas le faire en machine learning traditionnel, donc que j'ai déjà parlé durant mon talk. Donc tu dois utiliser le deep learning parce que ça demande plusieurs traitements de données qui sont des images par exemple, et donc ces images ils peuvent être traitées d'une façon très efficace que le modèle, par exemple, de machine learning, de reinforcement learning, ou bien d'autres méthodes. Oui, tout à fait. Ok, merci. Alors oui, on a une autre question, c'est que c'est Dahlem قالت الأقمار الصناعية خارج الأرض هل يقع استرجاعها؟ الأقمار الصناعية خارج الأرض. هل يقع استرجاعها؟ ايش معناها؟ فهمتش. تحكي على الأقمار الصناعية لي ديبري سباسيو معناها. بون هي ما قالش دبري، قالت الأقمار الصناعية خارج الأرض هل يقع استرجاعها؟ لا، الأكثرية لا، على خاطر ديجا توا عندنا بليزيور ديشي في الاسباس، دونك اللي تسميو لي ديبري سباسيو، دونك ديجا فما هذايا مشكله من المشاكل يحاولوا يلقاو لها حل كيفاش ينجموا يتخلصوا منهم لي ديبري سباسيو.
Bon, quels sont les projets où elle développés pour les débris spéciaux? عندك idée? فما plusieurs idées, mais ils sont encore en développement. Par exemple, نجم تبعث une sorte de satellite اللي تنجم تبع لي ديباي سباسيو هذاكم وتنجم تبعث ان لازير de telle façon انه تنجم مش تذوبوا مي تنجم تقصوا ولا تيتيرا باش ينجم يبدل بالبارامتر اوربيتال نتاعو de telle façon انه ينجم يهبط اللوطه في التير ولا يمشي على الروح. اما حاجه ثانيه انه تنجم تحطوا في une sorte de كما نقولوا الشبكه الكترومغناطيسيه الشبكه هذيك باش تنجم تنقص له من البارامتر من الفيتيس نتاعو من البارامتر اوربيتال نتاعو باش تخليه سوا يتيح سوا يمشي. دونك هذوما دي زيدي ils sont encore à développer. Donc déjà ils ont proposé في NASA Challenge 2017 ou باش عطاو des idées mais ils sont encore en développement. Une autre question? J'ai un commentaire. Toujours Bien des sûr. commentaires parce que je suis pas spécialisé des deux domaines. Est-ce que vous pouvez revenir en arrière sur les slides? C'est un slide auquel tu as parlé de la méthode des transits. J'ai pas bien compris les explications que vous avez données. D'accord, juste un peu. Je vais. Alors, j'ai un problème technique, donc juste patienter s'il vous plaît. Prenez votre temps. D'accord. La question, c'est juste comment on peut appliquer des machine learning ou bien des techniques de machine learning dans ce cas. Parce que j'ai en tête deux idées qu'on peut faire. Tout ce qui est, on fait tout ce qui est basé sur les data qu'on a déjà générées. Par exemple, les exoplanètes déjà détectés par cette méthode de transit. Donc, on a pris les data de ces planètes, et on l'a donné au nouveau algorithme de machine learning. Et cet algorithme, il va donc prochainement, quand il va détecter une exoplanète par cette méthode, donc il va utiliser ces données déjà utilisées pour prédire si cette planète est une exoplanète ou non. Donc si elle est un faux positif ou bien une vraie planète. Mais pour la méthode de détection elle-même, donc si la planète passe devant l'étoile, donc la lumière qui nous vient de cette étoile, si une planète passe devant cette étoile, donc la luminosité diminue. Et de cette façon, on peut connaître si qu'il y a un objet qui est passé devant cette étoile. Parce que l'idée, c'est de découvrir les exoplanètes. Est-ce qu'on peut faire juste observer un spectre de luminosité d'une étoile et après faire un training sur ces données-là? On ne connaît pas ce qu'il y a une exoplanète. Oui, si on peut détecter, donc ce sont des exemples qu'on a détecté les deux exoplanètes par cette méthode, mais on peut appliquer l'algorithme de machine learning à une autre méthode, par exemple la vitesse radiale. Donc on peut prendre plusieurs data, donc des exoplanètes qui sont déjà détectées par la méthode de vitesse radiale, et on peut de machine learning pour
qu'on puisse prochainement détecter des exoplanètes par la méthode de vitesse radiale en utilisant l'algorithme. On peut traîner des modèles qui font des anomalies, des détections et aller faire un modèle de... comme je l'ai déjà dit, déjà, il y a un superviseur de données, donc on sait pas ce qu'il y a dans notre donnée. Et après, on fait traîner notre modèle d'une manière de détecter les anomalies qui sont... Bon, une exoplanète, c'est une anomalie parce que ça va changer le rapport de luminosité. Donc, est-ce qu'on peut faire ça sans faire la méthode de transit? Bon, peut-être la méthode de transit, ce sera moins puissant, mais ce sera moins puissant. Et on aura beaucoup d'erreurs, je ne sais pas si c'est mathématique ou il y a la micro-lentille gravitationnelle qui est plus performante que la méthode de transit. Mais le problème ici, c'est que les méthodes traditionnelles et les anciennes méthodes, comme le transit, la vitesse radiale, on a plus de data que les autres. Ah, d'accord. Ici, prochainement, on peut générer des data pour les autres méthodes, suffisamment de data parce qu'on a déjà des data, mais on n'a pas suffisamment de data. Probablement, on peut utiliser toutes les méthodes pour détecter, pour appliquer un algorithme de machine learning pour toutes les méthodes de détection. D'accord, merci. Je t'en prie. Je te remercie, Chris. Si, ça va. On a une autre question de Nermine. Elle a dit, could you talk about quantum computer, please? quantum computing هو كنقارنوه بالكمبيوتر العادي نتاعنا كما الفساد بطريقه الترانزستور كيفاش يتعدى ان سينيال الكتريك دونك في الترانزستور فما سوا 0 سوا 1 دونك كان 1 معناها السينيال يتعدى كان 0 السينيال ما يتعداش وسويفون هذاك انت باش تعمل tu vas faire un programme ou le programme هذاك لازم يكون dépendant من الطريقه هذيك معناها سينو مش يتعدى هذا في الاورينتور تراديسيونيل نتاعنا. بالنسبه للكوانتم كومبيوتينغ تنجم يكون عندك تنجم باش تابليك عليه البرانسيب دو سوبربوزيسيون اي دونك تنجم تكون عندك 0 ولا 1 فرد وقت فهمت اي دونك تنجم تخدم معناها الكومبيوتيشنز نتاعك ينجموا يخدموا ينجموا يتزادوا برشا اضعاف بارابور للنومبر دو كومبيوتيشنز اللي عندك في الاورينتور العادي. وحاجه اخرى زاده احنا نقيسوا بالجيجا اوكتي اتسيتيرا في الاورينتور العادي هم يقيسوا بالكيوبيت حاجه اسمها كيوبيت. دونك الكوانتم كومبيوتينغ ينجم يخلينا مثلا توا فاش قاعدين نعملوا فما ان اورديناتور ديجا كوانتم كمبيوتر عاملينه جوجل ونازا مع بعضهم يحبوا ديجا مازال ما تطورش بكدا خاطر يحبوا يدخلوا توت لي دوني نتاع الايرث اوبزرفيشن اللي هي دوني كبيره على الاخر اللي هي اكبر دوني سيونتيفيك موجوده توا عند ناسا ويحبوا يدخلوها يدخلوا توت لي دوني هذيك باش ينجموا يخرجوا من لي دوني c'est suffisant. Oui, Elena a des questions. كيفاش يعمل يمين عسلامة أمين هلا بيك كيفاش يعملوا الداتا مايننج بالنسبة للدوني نتاع الاسترونومي؟ داتا مايننج نتاع الدوني كيما شنو مثلا؟ كيما مثلا يبدا عندك معاش أنا مثلا 1000 داتا انت باش تخرج منهم معاش أنا 2000 ولا 3000 اللي حشك ليسونسيال معناتها داتا اوغمونتاسيون معناتها الدوني كيفاش؟ اي داتا مايننج جوست كيما حكيت بكري معناها
كيفاش باش نجم نحكي عليها برشا خاطر باش نحكي لك تكنيك معناها مي تنجم تدخل تنسر فلو دونك فما تدخل كيما تدخل جوجل كلاود مثلا ما نعرفش كان دخلت ولا دونك فما بليزيور عندك بليزيور اوبسيون دونك فما اوبسيون في تنسر فلو تنجم اسمها داتا ماينينغ تدخل داتا ماينينغ وتخدم بالطريقه هذيك معناها دونك tu suis les instructions وتخدم بالطريقه هذيك سينو في داتا ماينينغ فما بليزيور تيب معناها مش بالضروره فما داتا ماينينغ كي ابليكي مثلا على البلوك تشين مش نفس الطريقه اللي تخدم بها على الداتا ماينينغ اللي باش نتاع تصاور مش كيما داتا ماينينغ نتاع تكست مثلا فهمت دونك سا ديفير انتر لي داتا لي تيب دي داتا معناها معناتها انت والتيب نتاع الداتا اللي عندك معناتها فوالا داكور ميرسي je t'en prie. I don't know if you have other question. Okay, so let's thank Suel again since we don't have any question. Thank you Ed for the talk. It's so interesting. You're welcome, Maisa. Thank you for your invitation. Okay, thanks. Okay, thank you everyone for your participation and thank you Well again for the interesting talk. And yeah, see you the next time. See you next time. Bye. Thank you. Bye, thank you. It's nice to meet you. Bye-bye. Bye-bye. Bye.